Salam alaikum. Alors, on va d'abord le dernier paragraphe le cours d'IANA. Donc, ce paragraphe concerne la surface latérale, surface totale et volume d'un cylindre. Alors, on va commencer par la surface latérale d'un cylindre. بمعنى المساحة الجانبية ديال الأسطوانة. إذا من طبيعة الحال شنو هي la surface latérale d'un cylindre? La surface latérale d'un cylindre est égale au produit du périmètre de l'une de ses bases et de sa hauteur. إذا كنتذكروا الجميع أن يعني من طبيعة الحال قلنا الوجه الجانبي ديال الأسطوانة قلنا il est sous forme d'un rectangle. D'accord? الوغ هاد لو ريكتونغل هذا قلنا من طبيعة الحال العرض ديال هاد لو ريكتونغل هذا كيمثل يعني لا هوتور ديال يعني لو سيلندر و يعني الطول ديال هاد لو سيلندر هذا الطول ديالو كيمثل لو بيريمتر دو لين دو سي باز. هذا الشيء ديجا شفناه، يعني المحيط ديال إحدى القاعدتين بي بي. البيريمتر دو باز هو بي بي. الوغ دابا شنو هي المساحة ديال هذا المستطيل؟ واضحة، المساحة ديال هذا المستطيل هو اش فوا بي بي أولا بي بي فوا اش، هي هذه اللي درنا هنايا. فوالا. الوغ يعني المساحة الجانبية ديال لو سيلندر اشنا هي؟ تو سامبلومون هي بي بي فوا اش، يعني محيط القاعدة في الارتفاع. Alors نشوفوا un exemple. Regardez, calculons la surface latérale du cylindre suivant. Donc عندنا هذا le cylindre هذا اللي la hauteur ديالو هي 12 cm et يعني le rayon de l'une de ses bases هي 5 cm. Alors calculons la surface de sa base ou la surface latérale، يعني المحيط أو المساحة الجانبية ديال هذا لو سيلندر هذا. Alors انطلاقا من هذا القاعدة فلا surface latérale de ce cylindre هي PB fois H. ça veut dire قلنا محيط القاعدة مضروبة في الارتفاع. إذا نبداو بمحيط القاعدة. شنو هو القاعدة؟ بطبيعة الحال عبارة عن ان ديسك. Donc le périmètre du disque شنو هو؟ قلنا هو 2 fois pi fois r أو لا d fois r، يعني القطر مضروبة في بي اللي هي 3.14. ثم h هنايا راه هي 2 سنتيمتر. دونك إلا عوضنا في هذه العلاقة دونك بي بي فوا h، و بي بي قلنا هي 2 فوا r فوا بي فوا h. وهنايا لاحظوا درت عاوتاني هنايا تساوي تقريبا، لأن غنعوض بي بقيمة مقربة ديالها اللي هي 3.14. إذا ملي كندير لي كالكول كنلقى 376.8 سنتيمتر كاري. دونك هذه هي لا سيرفاس لاتérale ديال هاد لو سيلندر هذا. فوالا. Maintenant on passe à la surface totale. Donc بطبيعة الحال لا سيرفاس توتال ديال لو سيلندر راه هي بطبيعة الحال لا سيرفاس لاتérale بلس يعني لي دو اولا لا سوم ديال لا سيرفاس ديال لي دو يعني لي دو باز. او لا بطريقه اخرى بيسكو يعني هاد لي دو باز هادو عندهم لا ميم سيرفاس. الوغ لا سيرفاس توتال ديال لو سيلندر هي لا سيرفاس لاتérale بلس لا سيرفاس دو لون دي دو باز فوا دو. فوالا. دونك هذه هي العلاقه ديالنا. المساحه الكليه ديال لو سيلندر هي المساحه الجانبيه لا سيرفاس لاتérale بلس سيرفاس دو باز، يعني المساحه ديال احدى القاعدتين مضروبه في 2. اذا بطبيعه الحال كتلاحظوا هاد العلاقتين هادو راه بحال العلاقتين اللي شفنا ديجا بالنسبه لو بريزم درو. سي لا ميم شوز. يلا نشوفوا ان اكزومبل. دونك كالكولون لا سيرفاس توتال دو سيلندر بريسيدون، يعني هذا اللي شفنا في ليكزومبل السابق بغينا نحسبوا ليه لا سيرفاس توتال. الوغ d'après cette relation, la surface totale de ce cylindre هي la surface latérale اللي déjà calculéناها اللي هي 376.8 سنتيمتر كاري
plus la surface de base fois 2. Alors la surface de base, كنعرفوا أن la base ديال le cylindre il est sous forme d'un disque. Alors la surface du disque شنو هي؟ هي بطبيعة الحال pi fois r au carré أو لا r fois r fois r راه هي r au carré. راه ديجا شفنا هذا الشيء في هذا في يعني في القوى الدرس ديال لي بويسونس. الوغ r fois r شحال كتساوي من طبيعة الحال؟ كتساوي r au carré. فوالا. الوغ غنقولوا باللي يعني لا سيرفاس ديال لا باز او لا سيرفاس دو باز شحال كتساوي دونك surface de base égale R fois R قلنا اللي هي R au carré fois pi. هذه هي la surface de base أو لا المساحة ديال القرص. داكور. ألوغ يعني نطبقوا هاد العلاقة من طبيعة الحال باش نحسبوا لا سيرفاس توتال ديال هاد لو سيلندر. ألوغ la surface totale هي la surface latérale plus la surface de base fois 2. Donc la surface totale أو لا surface latérale هي ديجا حسبناها plus pi fois r au carré. هاد pi fois r au carré راه هي la surface ديال le disque fois 2 لأن كاينين هنا جوج. فوالا. دونك إلا حسبنا هاد الشيء كنلقاو 533,8 سنتيمتر كاري. دونك هذه هي la surface totale ديال هاد le cylindre. D'accord. On passe maintenant au volume. Alors, نشوفوا le volume d'un cylindre. Alors, le volume d'un cylindre est le produit de la surface de la base par sa hauteur. Ça veut dire V, le volume du cylindre, qui est la surface de base SB fois H, la hauteur ديال هاد le cylindre. كتلاحظوا الملاحظة اللي غنلاحظوا هنايا هي أن هاد لي غولاسيون لا بالنسبة للسيرفاس لاتيرال لا بالنسبة للسيرفاس دو باز أو لا السيرفاس توتال وحتى بالنسبة للفوليوم غادي تلاحظوا أن العلاقات راه نفس العلاقات اللي شفنا في لو بريزم دروا. نفس العلاقات اللي كيختلف فقط هو طبيعة القاعدة. أن القاعدة بالنسبة للسيلندر عبارة عن ديسك وبالنسبة للبريزم دروا تتكون إما قلنا مربع ولا مستطيل ولا مثلث ولا خماسي ولا رباعي يعني عادي إلى آخره. D'accord. Alors, نشوفوا un exemple toujours. Donc, regardez, calculons le volume du cylindre suivant. C'est le même cylindre اللي déjà حسبنا ليه la surface latérale et la surface totale. غنحسبوا ليه d'abord le volume. Alors, le volume ديالو c'est quoi? C'est SB fois H. La surface de base اللي déjà حسبناها قلنا هي 2 fois أو لا pi fois R au carré, pi fois R au carré fois H. H هي 12 cm. Donc غنعوضوا غنلقاو donc هي اس بي قلنا هي pi fois R au carré fois H. voilà égal à combien بطبيعة الحال هنا عاوتاني درت égal à peu près تساوي تقريبا. علاش؟ لأن غنعوضوا عاوتاني بي بقيمة مقربة ديالها اللي هي 3,14. Alors fois R au carré il y a 5 cm. Il y en a 5 cm le tout au carré fois la hauteur il y a 2 cm. Donc tu as 942 cm cubes. Donc هذا هو le volume bien sûr ديال هذا le cylindre. Alors maintenant on va faire un exercice d'application. هنا l'exercice d'application اللي غنديروه بالنسبه للفوليوم وبطبيعه الحال بالنسبه لي سيرفاس لاتيرال ايتترا غنعاودو نديرو دوطخ اكزرسيس باش نعاودو نشوفو فيهم لا سيرفاس لاتيرال اي لا سيرفاس توتال اي اوسي لو فوليوم حتى هو غنديرو ليه يعني d'autres exercices. D'accord, alors regardez l'exercice اللي هنا sachant que le volume du cylindre suivant est 471 cm3, calculer sa hauteur. بطبيعة الحال le rayon ديالو هو 5 cm.
إذا أعيد أشنو عندي هنايا. عندي هذا لو سيلندر هذا اللي الشعاع ديال القاعدة ديالو هي 5 سنتيمتر، وما كنعرفش الارتفاع هو اللي خصني نحسبه، هو اللي مطلوب عندي في لا كيسيون. ولكن شنو كنعرف لو فوليوم ديالو، كنعرف لو فوليوم اللي هو 471 سنتيمتر كيوب. الوغ مطلوب مني نحسب لا هوتور ديال هذا لو سيلندر. دونك غادي توقفوا بطبيعة الحال الفيديو حتى تقادوا ليكزيرسيس ديالكم في كاي دو ريشيرش، اي ابري كملوا الفيديو باش تشوفوا لا كوريكسيون. الوغ نشوفوا دابا لا كوريكسيون. الوغ اشنو غندير؟ كيفاش غنحسب لا هوتور علما انني عندي فقط الشعاع لو غايون ديال لو سيلندر و لو فوليوم ديالو؟ بطبيعة الحال غنخدم بهذه العلاقة هذه V إيكالا اس بي فوا اش، بحيث اللي غيكون عندي مجهول هنايا هو اش اللي غيكون عندي مجهول. في راه معروف، هو هذا لو فوليوم، اي اس بي لا سيرفاس دو باز راه حتى هي معروفة، ممكن نحسبها بسهولة. دونك هي قلنا بي فوا ار او كاري. بي راه هي تنعوضوها دائما ب 3.14 و ار راه هو 5 سنتيمتر. اذا في هذه العلاقة عندي في غيكون معروف، اس بي غيكون معروف، وغيبقى عندي اش بوحدو اللي ما معروفش. وهنايا غتكون عندي معادلة، اون ايكواسيون اللي غيكون فيها لانكوني هو اش. دونك نكتب هاد ليكواسيون هادي، قلنا في ايكالا اس بي فوا اش اللي هي بي فوا ار او كاري فوا اش. اس بي هي بي فوا ار او كاري. داكوغ، نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. في غنعوضها ب 471 سنتيمتر كيوب كما عندي هنايا، وهذه غنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي 4 أو 3.14 مضروبة في 5 سنتيمتر تو كاري فوا اش. دونك هذه عندي هنايا معادلة ولا ايكواسيون المجهول فيها هو اش. اذا ديجا شفنا مثل هاد لي زيكواسيون هادو. نعطيكم مثلا ان اكزومبل. مثلا عندي 2 اكس، واحد المعادلة بحيث بهذا الشكل هذا. باغ اكزومبل عندي 2 اكس ايكال باغ اكزومبل 14. 2 اكس ايكال 14. فوالا. اذا لانكوني هو اكس. كتذكروا كيفاش كنديروا باش نحسبوا هذا يعني هذا لانكوني لا فالور دو اكس. الا بغينا نحسبوا لا فالور دو اكس اشنو كنديروا؟ قلنا كنديروا 2 اكس 2 اكس كنقسموها على 2. فوالا. اي 14 اوسي كنقسموها على 2. يعني كنقسمو قلنا لي دو مومبر ديال ليكواسيون على لو ميم نومبر. كنقسمو طرفي هذه المعادلة على نفس العدد. وكتذكروا ان هذا العدد هذا كيتسامبليفيا، كنختزلو به. اش كيبقى لينا؟ كيبقى لينا اكس. كيبقى لينا هنايا ملي كنختزلو ب 2 كتبقى لينا اكس ايكال كوا بطبيعة الحال 14 ديفيزي باغ 2 اللي هي 7. 14 ديفيزي باغ 2 اللي هي 7. فوالا. دابا هذه هي الطريقة اللي كنا كنديرو سابقا. دابا ممكن نختصروا هذه الطريقة. عوض ما نديرو هذه المرحلة هذه المرحلة ممكن مثلا نتجاوزوها، ما نبقاوش نديروها ونمشيو ديريكتومون من هنا لهنا. ديريكتومون ça veut dire il a quand on dit 2x égale à 14, alors x égale 14 divisé par 2. Aïe, toi. Donc, la valeur de x est 14 divisé par 2. Il a pris quand on dit معادلة على هذا الشكل أو une équation sous cette forme, alors il a pris la valeur de x. اش كندير؟ كنقسم هذا العدد اللي هنا اللي بوحدو اللي ما معاش x كنقسموه على العدد اللي مع x. Ça veut dire 14 divisé par 2. Alors إلا درنا هاد لا ميم ميثود هنايا اش غنديرو؟ هاد العدد اللي عندي هنا، هاد العدد هذا إلا حسبتو راه هو 78.5. 78.5. دونك لا فالور دو اش شنو هي؟ لا فالور دو اش انطلاقا من هاد ليكواسيون هي 471 ديفيزي بار 78.5. يعني 400. القيمة ديال اش هي 471 مقسومة على 78.5 كتعطيني 6.
دونك لا هوتور ديال هذا لو سيلندر هي 6 سنتيمتر. بطبيعة الحال ممكن تقولوا ان اولا تلاحظوا ان هذا المعادلة مثلا تقولوا لي راه ما مكتوباش على هذا الشكل، راه مكتوبة على هذا الشكل، غير يعني لانكوني اش في هذه الحالة كاين في لو دوزيام مومبر، ما كاينش في لو بروميي مومبر. بمعنى كيفاش مكتوبة هذه راه مكتوبة على شكل 471 قلنا سنتيمتر كيوب ايكال 3.14 قلنا مضروبة في 5 سنتيمتر لو او كاري راه هي 78.5 78 فوالا فيرغول 5 و فوا كوا فوا اش هو لانكوني فوا اش. فوالا اذا لاحظوا ان هذا ليكواسيون بطبيعة الحال راه مكتوبة بحال هذه، غير هذه فيها لانكوني اكس في لو بروميي مومبر وهذه فيها لانكوني اش في لو دوزيام مومبر. الوغ الطريقة راه كنتعاملوا بنفس الطريقة، نفس الطريقة باش حلينا هذه المعادلة هي باش غنحلوا هذه. دونك لا فالور دو اش شنو هي؟ قلنا هو العدد اللي كاين بوحدو اللي هو هنايا اتون فوالا. قلنا فوالا دونك ليكواسيون ديالنا هنايا راه بحالها قلنا بحال هادي مكتوبين بحال غير هادي قلنا فيها ايك اولا لانكوني في لو بروميي مومبر وهادي فيها لانكوني في لو دوزيام مومبر. دونك راه الطريقه باش غنحلو هادي هي نفس الطريقه باش حلينا هادي. سافو دير كو لا فالور دو اكس اشنا هي؟ هو العدد اللي ما معاهش اكس هنايا اللي كاين بوحدو اللي هو 471 غنديفيزيو على العدد اللي مع اكس نفس الطريقه اللي درنا هنا 14 مقسومه على 2 وهنايا 471 مقسومه على 78.5. اذا شحال كنلقاو؟ قلنا كنلقاو 6 سنتيمتر. دونك هذه هي لا هوتور ديال هذا لو سيلندر هذا. داك الوغ بطبيعه الحال من بعد غنشوفوا دوطخ اكزرسيس باش نضبطوا هاد لا بارتي مزيان.